أمل محمود من فلسطين. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، تفضلي. إخوتي الكرام، بتعرض أي أحمدي جديد لانتقادات كثيرة عندما ينضم لهذه الجماعة المباركة. من هذه الانتقادات يمكن يحكوا له مثلا الجماعة شافتك أهبل وشخصيتك ضعيفة وضحكوا عليك، أو أنت أصلا شو بتعرف عن دينك؟ أولا اعرفه وبعدين شوف غيره. بخوفوك كأنك إذا انضميت لهذه الجماعة رح تكتشف بمرور الأيام أشياء تظهر زيفهم وكذبهم، ساعتها رح تندم. أنا بحكي إنه هذه الانتقادات جميعها لا تدل إلا على صدق الأحمدية، فهذه هي جماعة المؤمنين. في كل الأزمنة السابقة يحاول المعارضون أن يبعدوا الناس عنها بنفس الطرق التي يحاول أعداء الجماعة اليوم أن يبعدوا الناس الطيبين عنها. وأقول أن الأحمدية نور يدخل بقلب الإنسان، ما بتسأله لما بتدخل في قلبه عن اسمه أو أهله أو وظيفته، بتقبلها العالم والجاهل والفقير والغني واللي شخصيته قوية أو المسكين. مش مهم إنك من عائلة مهمة أو إنه ما إلك حدا، المهم إنك إنسان. هي الأحمدية بتعلمك تسأل الله سبحانه وتعالى وتكون علاقة معه. فليس لنا سلاح في الأحمدية إلا سلاح الدعاء، فلنطلب من الله وحده الهداية، وسيري الله قدرته وصفاته للمؤمنين، والتجربة خير برهان. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أخت أمل، فعلا التجربة خير برهان، وهذا أيضا ما يعني يعلمنا إياه المصلح الموعود رضي الله عنه هنا.